عليكم ومرحبا بكم معايا دون سيت نوفيل فيديو. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم وكتتم السلسله ديال افكار الاومليت، غادي نقترح عليكم اومليت سوفلي وليغوم، يعني واحد لومليت سوفلي واللي غادي نعمروها تكون محشوه بالخضر. باش نوجدوا هاد لومليت غادي نحتاجوا للبيض. كيف ما شرحت لكم في الفيديوهات السابقه، البيض كيبقى ديما على حسب الاشخاص اللي غادي نوجدوا على ودهم هاد الاكله. غادي ناخذوا مطيشه، حبه ديال الطماطم، البورو حتى هو على حسب الحجم ديالو. اذا كان من الحجم الكبير خذوا غير جوج، سينو تقدروا تاخذوا 3 صغار بحالي. وغادي ناخذوا فلفله، تقدروا تاخذوا فلفله خضراء اولا صفراء اولا حمراء. اول حاجه غادي نغسل الخضره ديالي مزيان وغادي نقطعها لقطع صغيره جدا باش طيب لينا رابيدمون. ندير الخضره ديالي باش تحمر شويه في المقله مع شويه ديال زيت البلديه. كيف ما شفتوا انا قطعتها قطع صغيره جدا، قطعوها طريفه صغار باش دغيا طيب لكم دغيا توجد لكم. ومن الاحسن تقليوها شي شويه قبل ما ديروها وسط اللومليت. هنايا غادي نخلي الخضره ديالي تنزل، ودابا غادي نمشيو باش نوجدوا لومليت ديالنا. باش نوجدوا هاد لومليت سوفلي غادي نحتاجوا جوج ديال لي بول. واحد غادي نديروا فيه البيض وواحد غنديروا فيه الصفر. دونك غادي نعزلوا البيض من الصفر. كاين بزاف ديال الطرق باش تعزلوا الصفر بوحديه، انا غادي نستعمل غير الطريقه التقليديه اللي موالفين كنديروا. فوالا الوغ نتمنى هذه ما طيحلياش. فوالا صافي غادي نكمل بحال هكا، كنديروا الصفر من جهه لجهه. كيف ما شفتوا في هاد لاغوسيت راني ما استعملتش الثومه مع هذيك الخضره اللي كتحمر، تو سامبلومون كيسيون دو غو باش المذاق ديال الثومه ما يغلب لياش على المذاق ديال الخضره. فوالا صافي بقات ليا وحده. الوغ بالنسبه للبنات اللي عمرهم ما فرقوا البيض، راه كاينين دابا ولاو دي ماشين ولا هادو دي زاباري صغيورين اللي كيقدروا يعاونوكم، اولا سينو تقدروا ديروهم بهذه الطريقه العاديه التقليديه. بالنسبه لصفر البيض غادي ندير فيه شويه الملحه، تقدروا ما ديروهش كارمون. وغادي ندير فيه شويه ديال البزار. صافي غادي نخلطهم وغادي نخليه دو كوتي. ما تنساوش تحركوا الخضره ديالكم اللي كتحمر مره. نتوما كتعرفوا بان مطيشه كتطلق الماء، دونك كتخليوها غير تنشف، خليوها تتشحر مزيان وتنشف من الماء وطفيو عليها. فريمون راه هادشي راه كيوجد دغيا، يعني هذه سي اون دي ريسيت اللي تقدروا تبريباريو في الصباح بوغ الفطور وديوها معاكم حتى الغدا بالنسبه للناس اللي خدامين ولا كيديو معاهم غداتهم. سينو راه كتبقى وجبه ديال الصيف اللي سريعه واللي لذيذه بزاف.
فوالا انا غنزيد نخلي الخضره ديالي تنشف من الماء وعاد نطفي عليها. بالنسبه للبيض ديال البيض غادي نجيو نضربوه بوحدو في الاناء اللي عزلناه فيه. غادي نبقاو نضربوه حتى يطلع لينا البيض ديال البيض. تبعوا معايا. ها هو البيض ديال البيض اللي طلع لينا لو بلون دو نيج. تقدروا تطربوه بالطراب اليدوي كيف ما شفتوني انا درت. كياخذ شويه د الوقت كيطيح اليدين، ولكن انا درتو غير باش تشوفوا بان كلشي بامكانه يصاوبوا. سينو اذا عندكم الباتور الكتريك راه تقدروا ديروه به الطراب الكهربائي. دابا غادي نزيد عليه البيض، الصفر ديال البيض اللي درنا فيه البزار، وغادي نخلطو كلشي. بالحق غادي نخلطو غير بشويه باش ما يتهرش لينا البيض البيض اللي طربنا وطلعنا. الا حركتوه بالزربه غادي يتفصل لكم هاد البيض وما غاديش تنجح لكم لومليت سوفلي. الوغ تبعوا معايا. كيف ما كتشوفوا دابا ها هو تخلط لينا الصفر ديال البيض مع البيض ديال البيض اللي طربنا وطلعناه كبياض بيض. وانايا دو كوتي راني درت المقله ديالي كتسخن شويه ديال مع شويه ديال زيت البلديه. دابا غادي نديروها باش طيب. دابا غادي نخوي لومليت ديالي هنايا وغادي نخلي واحد شويه فريمون غير واحد شويه. فوالا غادي نسرح على الجناب كاملين وغادي ندير لا فارس ديالي الوسط. الوغ بلا ما نستعمل هادي غنخدم نيشان يديا. بيان سور لا فارس راه بردت شي شويه حيت قبيله طفيت عليها. الوغ غادي نحاول نعمرها هادي كامله. بيان سور نتوما تقدروا تزيدوا فرomاج، تقدروا تزيدوا وهذه راه تقدروا ديروها بالخضره اللي بغيتو، يعني من الاختيار ديالكم. غير هي الخضره تكون اللي كطيب دغيا بحال القرعه خضراء اولا الدنجال، اولا تقدروا ديروها غير بالفلافل. جو دير زعما الوان ديال الفلفله، 3 الفلفلات. فوالا انا اليوم ما غاديش نديرها بالفرomاج حيت دابا كندير اومليطه حجم عائلي، ما غاديش ندير الفرomاج بور دي ريزون دالرجي. دابا هنا غادي نجيب داكشي اللي بقى عندي، غادي نحاول نغطي به هذا الفوق صافي كوم سا كوم سا. فريمون كتجي لذيذه وكتجي مختلفه تماما. هانتوما كتشوفوا يعني راه غير بالبيض اللي متوفر عند كلشي نقدروا نديرو غدا متميز اولا عشاء متميز. فوالا غنضيعوا هاد شويه اللي بقى نزيدوه حتى هو. دابا غادي نغطي لومليت ديالي وغادي نخليها طيب. ها هي لومليت ديالنا كطيب. بغيت غير نوريكم كيفاش كتنفخ. جو سي با واش كيبان لكم ولا لا. شفتوا كتنفخ كطيب، صافي دير كو راها كطيب من الداخل. غنخليوها حتى تبان لينا نشفات من هنايا. وهذه هي لومليت سوفلي اللي اقترحتها لكم اليوم، فارسي او ليغوم. كتجي بحال هكا، كتكون منفوخه ماشي بحال لومليت اللي غير كنحيدوها من المقله كتهبط. ودابا غادي نقسم منها ان مورسو باش نوريكم كيفاش كتجي كيفاش كتكون. فوالا كتكون على هذا الشكل. كيف ما قلت لكم تقدروا تزيدوا فيها لي تيب دو فرomاج اللي بغيتو، اللي كيعجبوا الفرomاج يا الفرomاج غابي اولا الفرomاج السائل. وبصحه وراحه. نتمنى تكون هذه الفكره عجبتكم.
الا مازال ما شفتوش لي فيديو الاخرين اللي اقترحت لكم هذا الاسبوع، ممكن تلقاوهم في لا بلاي ليست ايدي اومليت، افكار الاومليت. وانا نخليكم على خير حتى الفيديو الجاي ان شاء الله مع فكره جديده. السلام عليكم.